تعبت من مضاعفات كورونا، تعبت من مضاعفات اللقاح. أنا مش أنا، ما الحل دكتور ساعدنا. تابع الفيديو. مرحبا متابعي العزيز ومشاهدي الجديد، معك الدكتور فراس العلي. في آخر حلقتين تكلمت عن مضاعفات كورونا ومتلازمة كورونا واللقاح، وعبر تعليقاتكم تعرفنا على المعاناة والآثار الجانبية التي تعرض لها كثير من الناس. السؤال الدائم في التعليقات: ما الحل دكتور؟ اليوم خلينا نتعرف عن كيفية إيجاد آلية للتخلص من هذه الأعراض والآثار بإذن الله تعالى. ولكن يجب علينا أن لا نستسلم، أن لا نفتح باب للكآبة، للإحباط، للدخول لعالمنا، لأن هذا يؤثر علينا. فخلينا نتكلم عن هذه الحلول وعن إيجاد جدول أو إيجاد برنامج للتخفيف والتخلص من هذه الآثار. طبعا كما ذكرت يجب أن نقوم بإيجاد آلية مشتركة ونتعاون مع بعضنا البعض لكي نقوم بهذا البرنامج. طيب شلون دكتور؟ كيف؟ إخواني الكرام، لإيجاد حلول يجب ووضع حلول صحية يجب علينا التعرف على هذه الأعراض، وإحنا قمنا بالتعرف على هذه الأعراض ولكن ليس جميعها. ولذلك كيف تساعدني في وضع هذا البرنامج للتخفيف والتخلص من هذه الأعراض؟ إذا يوجد أعراض أنا ما ذكرتها، ويوجد أعراض كثيرة، الأعراض تصل إلى 200 مضاعفة و200 أعراض بعد كورونا وبعد اللقاح وبعد هذه الأمور كلها. اكتب بالتعليق، ساعدني بكتابة تعليق عن هذه الأعراض. وأود أن أشكر جميع من كتب تعليقات بالمضاعفات التي حصلت معه، هذا يساعدني في تكوين البرنامج المرجو لكي نتخلص من هذه المشاكل بإذن الله تعالى. طبعا النقطة الثانية اللي أنا حابة أوضحها أنه يجب علينا أن نخصص لكل مضاعفة حلقة مستقلة أشرح لك بها عن هذه المضاعفات والآثار الجانبية، عن الحلول المطروحة، عن التحاليل إذا يجب أن تعمل تحاليل، ما هي التحاليل، عن الغذاء، عن النشاط البدني اللي يجب أن تقوم به لكي تساعد نفسك بالتخلص من هذا الأثر الجانبي. يعني نتكلم عن الأثر الجانبي، عن المضاعفة، وبعدها أطرح هذا الفيديو، ومن خلال تعليقاتكم يمكنك أن تكتب الأسئلة اللي أنت أجت على بالك بعد هذا الفيديو. يعني على سبيل المثال سوف أتكلم في الحلقة القادمة عن نقطة مهمة جدا أو مضاعفة مهمة جدا، هي زيادة لزوجة الدم. فبعد ما أشرح لك عن زيادة لزوجة الدم وعن المضاعفات وعن هذه الأمور كلها، أنت تكتب لي أسئلتك عن طريق التعليقات وأجاوب عليها في حلقة مخصصة، وبذلك نسكر ونغلق هذا الموضوع بالنسبة لمضاعفة زيادة لزوجة الدم. طبعا هذه أول نقطة. ثاني نقطة بالنسبة لإعداد هذا الجدول أخواني الكرام، أو عفوا هذا البرنامج، يتطلب مني جهد ووقت ويعني إمكانيات، ولذلك أرجو منك أيضا مساعدتي، لأن أنا أتخيل هذه القناة وهذا البرنامج الذي سوف أعده كسفينة إنقاذ تحاول مساعدة أكبر عدد من الناس من خلال هذه الفيديوهات. طبعا هذه القناة أصورها كما ذكرت كسفينة تبحر في أمواج متلاطمة، ولذلك أرجو منك أن تساعد هذه القناة وتساعد نفسك، وذلك عن طريق الاشتراك بهذه القناة وتفعيل الجرس لتصلك جميع هذه المعلومات بإذن الله تعالى، وتساعد هذه السفينة في تحمل الضغوطات والأمواج وفهمك كفاية. طبعا يوجد نقطة أخرى بالنسبة لهذا البرنامج أخواني الكرام، بالنسبة لطول الفيديو. أنا أتفهم بشكل كبير أن الناس يعني مو كل الناس عندها قدرة أن يعني تشاهد فيديوهات طويلة، ولكن أخواني الكرام هذا البرنامج يختلف نوعا ما، لأن إحنا نتكلم عن مضاعفات
فيروس خبيث أصابنا وعندنا مضاعفات كثيرة. كثير منكم يذهب إلى إخواننا الأطباء ويقومون بعمل تحاليل ولا يوجد أي مشاكل صحية، ولكن هم يعانون من هذه المشاكل. يوجد مشاكل كثيرة، فهذا يتطلب مني التحدث وتبسيط الأمور. أنا أتخيل أو أصور الطبيب يجب أن يكون مثل الأم التي تهرس الطعام وتخليه الطعام صغير وتطعم ابنها بالمعلقة، ابنها الصغير بالعمر، لكي يستطيع الأكل وتقوية صحته والنمو والكبر. فالطبيب يجب أن يسهل المعلومة لتصلك بطريقة سهلة لكي أنت تفهمها وتقدر تساعد نفسك وتتخلص من المشاكل التي تواجهها. لأن أستطيع أن أستعمل المصطلحات الطبية بمصطلحات أجنبية لكي أظهر أني يعني أعطيك معلومة مهمة وقوية، ولكن هذا ما رح أنت تفهمه بطريقة سهلة لأن هذه لغة تخصصية. ولذلك هذا يتطلب مني نوعا ما أن أشرح، وأنا أحب أفيدك لكي أنت تساعد نفسك بإذن الله تعالى. طبعا بالنسبة لهذه القناة سوف يكون عليها برنامجين أساسيين. البرنامج الأول وهو الذي أنا بديت به ومستمر به هو برنامج تخفيف الوزن، خسارة الوزن وحرق الدهون، اللي هو دائما شعاره يكون هدفنا خسارة الوزن بين قوسين خسارة الدهون وليس خسارة الصحة. وبرنامج الثاني الذي سوف أبدأ به بإذن الله تعالى هو برنامج التخلص من آثار ومضاعفات متلازمة ما بعد فيروس كورونا وجميع هذه الأمور كلها بإذن الله تعالى. أتمنى أن تساندوا هذا البرنامج بتعليقاتكم، بالأعراض اللي أنتم صايبتكم أعراض كثيرة أخوان الكرام لم أتطرق لها. عندك مشاكل الأسنان، تساقط أشياء كثيرة، وسوف نخصص في هذا البرنامج كل مضاعفة ما هي الحلول، ما هي الأشياء اللي ممكن تخفف المعاناة بأسهل الطرق وبطرق صحية بإذن الله تعالى. أحبكم بالله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.